الدب الطائر، قاذفة بوتين التي صنعت لتدمير الولايات المتحدة الأمريكية. واحدة من أقدم الآلات التي لا تزال في خدمة القوات المسلحة الروسية، بالإضافة إلى أنها القاذفة الوحيدة في العالم التي تعمل محركاتها بدفع المراوح الخارجية. طائرة من خمسينيات القرن العشرين، عجوز سوفيتية تفرض هيبتها في السماء، ومجرد رصدها من قبل رادارات العدو كفيل لدب الرعب في صفوف أقوى جيوش العالم. القاذفة الاستراتيجية النووية والعابرة للقارات توبوليف 95، قلب جيش الاتحاد السوفيتي وعموده الفقري خلال فترة الحرب الباردة. ورغم أنها تعود للعهد السوفيتي، فما زالت القاذفات الروسية تؤرق الغرب، خاصة بعد مشاركتها الأخيرة في الحرب الباردة الجديدة التي أشعلها قيصر الكرملين في أوكرانيا، وتصدرت قائمة أخطر الأسلحة الروسية التي بمقدورها تدمير العواصم الأوروبية خلال ساعات قليلة. نستعرض لك عزيزي المشاهد في هذا الفيديو القدرات القتالية والمواصفات العامة للقاذفة النووية الروسية تيو 95. تم تصميم وتطوير قاذفة الدب من قبل المهندس السوفيتي أندري توبوليف عام 1950 بأمر من الاستراتيجيين السوفيات، الذين طلبوا بصنع قاذفة ب4 محركات قادرة على الطيران لمسافة 8000 كيلومتر دون الحاجة للتزود بالوقود، أي بمدى يكفي لضرب جميع أنحاء الولايات المتحدة. وعلى الرغم من أن أندري توبوليف كان بالفعل مصمما ناجحا للغاية، فقد كلف مجموعة من مهندسي الطائرات الألمان والنمساويين الذين تم أسرهم بعد الحرب العالمية الثانية بالمشاركة في مشروع القاذفة، وصمموا أقوى محرك توربيني تم صنعه على الإطلاق، وهو محرك 12 كيان. دخلت القاذفة تيو 95 الخدمة في عام 1956، واختار المهندسون السوفيت محركات المراوح الخارجية نظرا لأنها تقنية المحركات النفاثة الأولى في ذلك الوقت، كانت تستهلك الوقود بسرعة كبيرة ولا يمكنها أن تحقق المدى المطلوب منها. القدرات القتالية: بمقدور قاذفة الدب حمل 16 صاروخ كروز جو أرض داخل هيكل طائرة، بالإضافة إلى 6 نقاط تعليق خارجية يمكنها أيضا حمل ذات صواريخ، أو يمكن تحميلها ما يصل إلى 21 طنا من الذخائر الأخرى كقنابل فاب 500 بمعدل 42 قنبلة أو 60 قنبلة من طراز فاب 250. ولبعض الإصدارات من الطائرة تيو 95 المجهزة بوسائل الحماية من الإشعاع القدرة على تنفيذ هجمات بقنابل نووية، ومن المرجح قدرتها على حمل 4 قنابل نووية وتنفيذ طلعة جوية واحدة لتنفيذ الحمولة على مراحل أو دفعة واحدة. وبحسب وسائل إعلام الروسية، فإن 35% من الرؤوس النووية الروسية التي يبلغ عددها نحو 7000 رأس، أي ما يقارب 2300 رأس نووي، يمكن تنفيذها عبر القاذفات الجوية. ومن هذا الرقم الهائل تمتلك تيو 95 حصة الأسد، فهي القاذفة الأكثر استخداما في سلاح الجو الروسي، على عكس الأنواع الأخرى من الطائرات ذات المهام المشابهة. أما الأسلحة الدفاعية، فتمتلك تيو 95 مدفعا رشاشا في مقدمة الطائرة، وآخرا في الجزء الخلفي، وكلاهما من طراز نودلمان راهتر N30 من عيار 30 ملم، وبمدى يصل إلى 9200 متر، وبمعدل إطلاق يبلغ 850 مقذوفا في كل دقيقة لكل مدفع. المواصفات العامة: بلغ طول القاذفة توبوليف 95 نحو 49.5 متر، وبعرض 51.1 متر، وبارتفاع 12.12 متر، وبلغ وزنها 90 طنا وهي فارغة، و188 طنا كأقصى حمولة شاملة الذخائر والوقود.
تعمل الطائرة ب4 محركات توربينية من إنتاج شركة كازانستاف السوفيتية، وتولد المحركات مجتمعة قوة دفع تبلغ 44500 كيلوواط، تتيح للطائرة التسلق بسرعة 13 متر في الثانية حتى ارتفاع 16300 متر، وبسرعة قصوى 900 كيلومتر في الساعة و750 كيلومترا في الساعة في الوضع الطبيعي والاقتصادي، وبمدى عملية يصل إلى 12500 كيلومتر. تحتاج تيو 95 إلى طاقم أساسي مؤلف من 4 أفراد، وفي بعض الرحلات يمكن توسعة الطاقم إلى 9 أفراد بحسب مدة الرحلة ونوع المهمة وطبيعتها. القاذفة الأكثر شيوعاً. من أصل عشرات القاذفات التي صممها السوفيات وروسيا من خلفهم، تربعت تيو 95 على عرش طائرات الذراع الطويل، حيث دخلت الخدمة فعلياً في العام 1951، وأقرت وزارة الدفاع الروسية بقاء القاذفة في الخدمة حتى العام 2041. وهنا تجدر الإشارة إلى أنها أول طائرة عسكرية في العالم يتم إقرار خدمتها بمدة 90 عاماً. يتكون سلاح الجو الروسي من 3914 طائرة حربية من أنواع مختلفة، تشمل 818 مقاتلة و1416 طائرة هجومية، إضافة إلى 1524 قاذفة وطائرة نقل عسكري و414 طائرة تدريب، بينما يصل عدد المروحيات إلى 1451 مروحية، بينها 511 مروحية هجومية. وتمتلك روسيا في هذا الأسطول الجوي المرعب نحو 700 قاذفة من طراز تيو 95 من 20 إصداراً لا يختلف فيهم سوى بعض التفاصيل. ومن أصل 700 هناك 500 قاذفة تعمل في سلاح الجو الروسي كقاذفات استراتيجية بعيدة المدى، ونحو 200 منها مخصصة لأغراض الدوريات البحرية والقطبية وللشحن العسكري والخدمات اللوجستية، وأكثر من 45 طائرة تيو 95 تم تعديلها لنظام الإنذار المبكر أواكس. أيضاً تم تحويل بعض الطائرات لطائرات ركاب ونقل مدني لصالح الخطوط الجوية الروسية. التاريخ التشغيلي. كما أسلفنا، فقد دخلت توبوليف 95 الخدمة في العام 1951 إبان الحرب الباردة، ولعبت دورا هاما في تلك الحرب لكونها كانت أحد أوراق السوفيات للضغط السياسي والدبلوماسي على الولايات المتحدة الأمريكية وأوروبا، أكثر من كونها قاذفة نووية. وكانت آخر عملية واقعية شاركت فيها تيو 95 كانت في أبريل نيسان الفائت، عندما استهدفت مواقع متفرقة من إقليم دونباس في أوكرانيا بأكثر من 20 حاضنة للقنابل العنقودية وقنابل فراغية. وفي 17 من نوفمبر من عام 2015 استخدمت روسيا عدة قاذفات استراتيجية بعيدة المدى من طراز تيو 95 في توجيه ضربات لفصائل الثورة في سوريا، كما أن واحدة من هذه الطائرات لا تزال تعمل في قاعدة حميميم الروسية في الساحل السوري كطائرة أواكس حتى اليوم، وطائرة أخرى تجري عملية المسح الأرضي والتجسس. وفي العام 2008 كانت طائرة تيو 95 تجري هجوما على المواقع الجورجية، وتمكنت الدفاعات الجورجية من إصابة الطائرة إلا أنها لم تسقطها. وفي العام 1995 شاركت تيو 95 بنحو 100 طلعة جوية ألقت خلالها آلاف القنابل على العاصمة شيشانية كروزني، ولعبت القاذفة حينها دور الإسناد الجوي للقوات البرية. وإلى جانب شقيقتها تيو 22 نفذت تيو 95 مئات المهام القتالية في الفترة ما بين عام 1979 و 1989 خلال محاولة السوفيات احتلال أفغانستان وقمع الحركات الجهادية فيها. وأنت عزيزي المشاهد، ما رأيك بقدرات القاذفة تيو 95؟ وهل لك أن تتصور ما الذي سيحصل لو حلقت أسرابها لقصف أوروبا؟